قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية إن ذلك على الله يسير لكي لا تحزنوا ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا